صباح الخير. ده أول فيديو في سلسلة الفيديوهات اللي هتتعمل عن البيزنس. آه، إن شاء الله تكون فيديوهات موفقة، وحبيت أبدأ من آخر الرحلة، وبعد كده أبدأ أرجع تاني لأولها. لأن هي رحلة طويلة مدتها أكتر من 10 سنين. النهاردة يمكن بحتفل بالذكرى العاشرة لشغلي في التجارة بشكل عام وفي البيزنس. عديت بقى على حاجات كتير قوي، من ملابس لعقارات، لمنتجات تجميل لشنط لهاند ميدز، وحاجات كتير تانية يعني في التجارة بشكل عام. النهاردة أنا عندي براند رويال كادو، الحمد لله البراند ناجح، براند منتجاته بتتباع في أماكن كتير، عاملين شركات ممتازة وشغالين عليه بشكل كبير جدا. لكن الموضوع ما كانش سهل خالص، الموضوع كان صعب جدا عشان اقدر اوصل عشان اقدر اوصل ان انا اعمل مشروع، المشروع ده يكون ناجح، والمشروع ده يقدر يحقق نتائج كبيرة قوي. عشان اقدر اعمل ده خسرت كتير. آه، جربت كتير قوي. آه، ف فحبيت ان انا ابدا اعمل سلسلة نصايح للناس اللي هي بتفكر انها تبدا بيزنس من الاول، بالذات الاخطاء الكارثية اللي انا يمكن وقعت فيها آه، واتكررت، واللي اكيد اي حد هيبدأ جديد يعني ان شاء الله ما يقعش فيها بإذن الله. بس ممكن وارد جدا يقع فيها لان هو لسه بيجرب لأول مرة. لسه مش عارف البداية بتاعته هتبقى منين. بيبقى عنده حماس البدايات بشكل اكتر شوية، هو متخيل ان هو هيقدر يعمل حاجات كتير فهو متحمس قوي. فده الحماس ده لوحده بيسبب اخطاء كارثية. الاخطاء ديت ممكن تعمل حاجات كتير قوي سلبية للشخص بيبني بيزنس جديد. آه، زي ان هو ازاي يقدر ان هو يدير راس المال، يقدر يدير الكاش فلو بتاعه، يقدر يعمل ريسك مانجمنت، يقدر يعمل بروتوتايب في الاول وهو لسه بيبدأ المشروع بتاعه. ازاي يقدر ان هو يسوق ويبيع المنتجات اللي هو بيشتغل فيها. ازاي يقدر يعمل ان هو يفوكس على نقط القوة اللي هو بيشتغل فيها. ازاي يقدر ان هو فريق العمل، ازاي يدخل في شراكات. يعني انا بتخيل لحد دلوقتي ان انا عملت وفضيت لحد دلوقتي اكتر من 10 شراكات. يعني اللي هو رقم ضخم جدا يعني. لحد ما وصلت للشريك اللي هو حاليا، اللي هو الحمد لله احنا تفاهمنا. حاولت في الشراكة الجديدة ان احنا نتلاشى كل الاخطاء بتاعة الشراكات اللي حصلت قبل كده. هل الصح ان انا اصلا لما ابدا براس المال بتاعي، ولا انا يبقى في موجود معايا ناس شركاء في راس المال؟ ايه نوع الشركاء اللي ممكن يدخلوا معايا براس المال، وايه نوع راس المال اللي ممكن يدخل معايا؟ ايه الصح وايه الغلط؟ هل في صح وغلط اصلا؟ يعني اسئله كتير قوي قوي قوي. بيتهيألي ان احنا هنقدر نجاوب عليها من خلال الدردشه بتاعتنا ديت. فبسم الله نبدأ.